إلى من ظلموا الزهراء وآل الزهراء. اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، لعنت الله عليك الذيك السوايه. لو اندافع الدنيا ولا هذاك الباب، اللي ورا وقفت شمس، اللي ورا وقفت شمس لكن مبوشايه. النبي كان يعرفكم عن طمع وياه، وتكسرون الضلع هم يعلم بهايه. ومو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حكايه. قضى عمره يخيط وانتم تفدقون الوصيه بعلي، بس ياهو المشى برايه. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دمج صارت بيع وشرايه. لو ان عندكم قصص كان احترمت الدار اللي كانت للرسول اشرف مصلايه. الحرمه طلعت لكم، الحمامه طلعت لكم بزرة الله تصير. اش ذنبها ولا القلب وصلت السلايه؟ ولا تقلي شنو ما مش زلم بالبيت، لا تقلي شنو ما مش زلم بالبيت. لا عمي، الزلم كانت مصايه. الطبوا ولقوا حيدر مقبل ويا السيف يجيهم، والوصيه تقله بهدايه بهدايه. والا لو علمتنا وش الفقار يقولون كوادم كانت هوايه. والا لو علي متناوش الفقار يقولون كوادم كانت هوايه. التاريخ المزيف باكر نقاضيه، التاريخ المزيف لازم نقاضيه. الضم وش قد سوالف واعكس الآية. وشنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. ترى فرحة الزهرة بحجم غطاية، سويتوها فرحة حتى ننسى الصار. المطيحة ضلع هم تبتسم هاي. سويتوها فرحة حتى ننسى الصار. المطيحة ضلع هم تبتسم هاية. كانت من تون تنتج على الحيطان، كانت من تون تنتج على الحيطان. الحيطان بدمع لسام حنايه. عمرها 18 السنين 18، بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المرايه. السنين 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المرايه. وام حسن ترى عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جنايه. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، او على خشوم النواصب يشتخ الثايه، او يحط ايده بدينا ونمشي لام حسين، او نقعدها او نحط على القبر رايه، او الا نطوف مكه وبالاذان نصيح اشهد ان حيدر بول الغايه. او نرد لارض البقيع، نهوس على حسين، او نجي لقبر الحسن ونرفع شمبايه، ونجي نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. ونجي نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. او نقيم المهرجان، او قاعد ام حسين ويم ام البنين تصير القرايه، او يجي العباس يوقف باخر الجمهور. باخر الجمهور استحى ما طب ويسلم، منشده رايه اخاف ام الحسين تقل خيتك وين، اخاف ام البنين تقل خيتك وين. واقف ورا ويهتف بيا الكفايه، انا العباس، انا العباس. اسمع شاعر اهل البيت، سمعهم شعر عن خوه وفايه. خل تسمع الزهره، الزهرة بكربلاء سوت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. بكربلاء سوت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. ويجي حيدر، يجي حيدر يكرم كل شخص موجود، او اول جائزة الموكب المشاية، او يجر بيده على الكوثر لخشم القاع ويصيح اولادي اولادي شربوا وهاثم رمايه. روافض ما ركعنا الغير وجه الله، روافض ما ركعنا الغير وجه الله. الجنة وباسم ابونا علم سمايه، الجنة وباسم ابونا علم سمايه.